ضوجه يا الله، وين اروح ضوجه. ها نور حبيبي شلونك؟ ها وين انت؟ بالبيت؟ تطلع؟ تطلع وياي معود ضوجه والله ضوجه. او بالقرايه تعال اطلع وياك نطلع ضوجه ضايج. يلا براحتك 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 حبيبي براحتك، الله ياك الله ياك حبيبي. شلون عايزه وتملت هذا ما يطلع. اللعبان نفيس، يعني اليوم انقص يوم بحياتي، اليوم ما ارتاح فيه، اليوم ما ادري ايش اليوم ايش بيه ما ادري. شو اللعبان نفس اليوم؟ حبيبي هلا ياسر شلونك؟ عين طلعت تفوتني؟ وين؟ سيارتك؟ وين انت هسه؟ بالحله؟ والله عمي نيالك عندك سيارة يا هاي. وين انا حظي؟ طرق النرجيلة، الله وكيلك. حبيبي حبيبي موفق موفق ان شاء الله موفق، الله وياك الله وياك. ايه هاي العالم، وين انا حظي؟ لا سيارة ولا فلوس. اليوم اذا سلعت فلوس اطور لامريكا، اعيش هناك واشتغل هناك، وين السنة حياتي الجايفه وين؟ يا عيني بالله ايش بيها حياتك جايفه؟ وانت قاضيها كل نوم، بالله قل لي ايش بيها حياتك جايفه؟ ايش ناقصك انت؟ ها عيني قل لي. هاي منو انت؟ شو تسوي هنا؟ جابك هنا؟ انا ضميرك، لا تخاف مني، جاي انصحك انا، دائما باع على الناس الاقل منك حتى ترتفع بين الناس وانت ترتفع نفسك، بينما اذا تباع على الناس الاعلى منك فحتقل بين الناس وحتحس بنفسك قليله. واحمد ربك على هاي النعمة اللي تبيها، انت قاعد ببيت هسه ومرتاح، اكو غير عالم عايشه بالشارع ومتهجره من بيوتها. فالله خلق هاي الدنيا انه اختبار، انت ما اعطاك سيارة ما اعطاك فلوس، يا قاعد يختبرك تتحمل هذا، بينما غيرك صحيح عنده سيارة صحيح عنده فلوس بس ما اعطاه الذرية، حتى يشوفه يتحمل على فقدان الذرية. فقوم وصلي لك ركعتين وجه الله واستغفر بها الله، عوف الموبايل وعوف النرجيله. مثل ما قال الامام علي عليه السلام، قال نحن ضيوف على هذه الدنيا وما على الضيوف الا الرحيل. فقوم استغفر ربك وقوم صلي وكافي عاد. نصحتك مو باميه الكفاية. والله صحيح كلامك، واني احب استغفر ربي واصلي، وكنت يعني خطا وهاي النرجيله راح احذفها واحذف الموبايل واستغفر ربي واشكر ربي على النعمة اللي اعطاني اياها، والحمد لله والشكر لك يا ربي. يا الله خليكم اتوفى. اي عاشت ايدك، وهذا كنت رايده من عندك، هسه احتس على الله، والله يقول بالقران اسعى يا عبدي يعينك، وانت هسه تسعى وجوز من تسعة تجيك السيارة، بس لا تنسى ذكر الله سبحانه وتعالى. الله أكبر.